بسم الله بدينا على بركة الله بدون إطالة، لنا عودة جديدة وعودة قوية. خوتي، هذا فيديو خفيف ظريف، راح نوري لكم مقنين tête femelle باه تعودوا تعرفوا باللي راهو كاين مقنين tête femelle هكذا. هذا اللي على الجهة اليسرى كورونا معروف، وهذا اللي على الجهة اليمنى هو mâle tête femelle. الحمد لله راكم في المدرسة خوتي، والمدرسة أفعال ليست أقوال. الحمد لله كلش بالدليل، بالصوت والصورة. انا كي نقول لكم كاين mâle tête femelle ندير لك فيديو ونوري لك. تفرج خويا العزيز، كلش بالدليل، بالصوت والصوره، وان شاء الله ما نكونوش من الذين يقولون ما لا يفعلون. كاينين بزاف ناس يقول لك او كاين mâle tête femelle. لا لا يا اخي، كي تعود تقول كاين لازم دير فيديو كيما ندير انا ونعت للناس. ما تهضروش بفامكم، لازم توريو للناس، مش تهضروا باه تهضروا هكذا. بسم الله، كما قاعدين تشوفوا خوتي، ها وين قدامكم ال mâle اللي كنتو تشوفوا فيه tête femelle، هاي la femelle تاعو وين هي هكذا، ما تعودوا تعرفوا باللي راهي كاينه femelle tête mâle وكاين ال mâle tête femelle. الحمد لله في المدرسة بربي ان شاء الله من الظلمات الى النور. الحمد لله اللي يدخل لازم يتعلم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. هذا توفيق من الله، الله يبارك. بسم الله، فرج خويا العزيز، ها هي الأنثى femelle في الجهة اليسرى وال mâle الجهة اليمنى، هاو قدامكم. شوفوا خوتي، الماسك تاع ال femelle فايت على عينيها، وال mâle ال masque تاعو موش فايت على عينيه. غادي نشوفوا خوتي، كي تشوفوا هكذا يبان لكم اللي على الجهة اليسرى هو ال mâle وعلى الجهة اليمنى هي ال femelle. لا خوتي، ان شاء الله ان شاء الله هاني فتكم وعطيتكم معلومه، والحمد لله. زيد ناكد برك، راكم في المدرسه، والمدرسة افعال ليست اقوال. الحمد لله كتبنا التاريخ وما زلنا نكتبوه في التاريخ بحروف من ذهب، وهذا توفيق من الله. partagez خويا العزيز la vidéo في les pages المضاف، ما تنساوش في les pages المضاف باه نوصلوا المعلومه، باه تعودوا تعرفوا باللي راهو كاين mâle هو tête femelle. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.